بعث حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه ببرقية تهنئة إلى فخامة السيدة سوزان دوغان ني رايان الحاكم العامة لسان فينسنت والجريناديز الصديقة. عبر فيها سموه حفظه الله عن خالص تهنيه بمناسبة العيد الوطني لبلادها، متمنيا سموه رعاه الله لفخامتها موفور الصحة والعافية ولسان فينسنت والجريناديز وشعبها الصديق كل التقدم والازدهار. بعث سمو ولي العهد الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ببرقية تهنئة إلى فخامة السيدة سوزان دوغان ني رايان الحاكم العام لسان فينسنت والجريناديز الصديقة. ضمنها سموه خالص تهانيه بمناسبة العيد الوطني لبلادها وراجيا لفخامتها وافر الصحة والعافية. بعث سمو الشيخ أحمد نواف الأحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء حفظه الله ببرقية تهنئة إلى فخامة السيدة سوزان دوغان ني رايان الحاكم العام لسان فينسنت والجريناديز الصديقة بمناسبة العيد الوطني لبلادها.